بسم الله توكلنا على الله ولا اله الا الله. درس جديد ان شاء الله مع في بي وورد. نخدمو الوورد، نمشيو للماكرو، نشوف الماكرو اللي عندنا، انريجستري الماكرو، نفيشي الماكرو، ثم ندير موديفيكاسيون شي ماكرو ونجيو للاخر نشوفو ان شاء الله تعالى الدرس اللي فاش درنا لانكريمونطاسيون. دابا نشوفو بغيت نوريكم شوفو كيفاش كنديرو واحد، نشوفو لين نديرو صاب لين صاب لين نسمو تاهي لين لينث، يجي لين هي البدي يدير لين تكست، لين تكست نسميوها صاب لين تكست. صاب لين تكست نشوفو هاد لا كوموند ديال لين باش كتصلح. مثلا عندنا واحد التكست نديرو اكس، مثلا نقولو لي اكس تساوي سترينغ اكس، ديم مثلا ديم اكس از سترينغ، تعرف على اكس از ثاني كلافي فرونسي نبدلو اونجلي، عندي كلافي اونجلي، ديم اكس از سترينغ as string dim x as string. اوكي نعطيو x واحد تكست، مثلا x égale un texte, un certain texte égale un certain texte qui de par du guillemet, les guillemets je suis sûr, je suis heureux de vous recevoir. أنا سعيد باستقبالكم أو بمعرفتكم مثلا، reconnaître و recevoir. هذا هو التكست ديالنا. مثلا التكست ديالنا اش بغينا نديرو ليه؟ التكست ديالنا بغينا نعرفو شحال فيه من كاركتر. إذا التكست عطيناه الإكس، X doit recevoir ce texte. X c'est un string, il va recevoir ce texte. Et après, on va appliquer la commande len. Len X. Len كترجع ل X. len de X. مثلا ندير Y، ندير Y ناخد واحد الفاريون اخر، مثلا ندير لين دو اكس ولكن نعطي واحد الفاريون اخر، نرجع باش نعطي واحد الفاريون اللي هو مثلا Y. دابا عندي انا اللعيب ديال Y va recevoir Y تساوي X، Y تساوي لين X، لين X. هنا ندير واحد الميساج بوكس. دابا X va recevoir ce texte là. Et après, on va compter les caractères de len. Comment on va
faire ça avec l'instruction len. L'instruction len va compter les caractères de X, de texte X, qui s'appelle X. Cette len va, Y va recevoir la longueur de ce texte. Ça veut dire que Y c'est un integre. Y c'est un integre. نقدر نكتبو نقدر منكتبوهش. Integer. نقدر نكتبوها ديم Y as integer as عندي هنا ندير Y as integer. دابا ندير واحد الميساج بوكس. ميساج بوكس. هاد الميساج بوكس هو اللي غيعطيني Y. شنو هي Y هو لا لونغور ديال هاد زون دو تكست. هو غيحسب ليا هاد لا لين لان غتحسب ليا لو نومبر دو كاركتير اللي هنايا اللي كاين هنا وتعطي ليا في الميساج بوكس. ابليكيو هادشي نوريكو على اكزيكسيون 33 كاركتير. عندي 33 كاركتير. اذا عندي 33 كاركتير. اذا هذا هو فاش كيفيدني لان. هاد الدرس على لان فاش كتفيدنا لان. اذا لان كتفيدنا كتعطينا لو نومبر دو كاركتير دون ان تكست. هنا عندي من هنا لهنا عندي 33 كاركتير. هنا عندنا مثلا عندنا 1 2 3 4. ليسباسيون كيتحسب 5 6 7 8 9. هو شحال فيها من الكلمة؟ فيها 2 4 6 7. 7 زائد 9 16. 16 17 18 19 20. 20 زائد 4 ديال فو هي 24. اسباس 25. ار 26. او 27. سي 28. او 29. في 30. و وار او اي ار 33. اذا 33 هي هذيك 33. اذا هاد لان كتعاوننا باش كنحسبوا عدد الكاركتير دون ان تكست. سي تري سامبل لان. هاد الدرس مزيان. انا كنحاول نعطيكم دروس سهله باش تشوفوها بعينيكم انه درتها ميساج بوكس. وهاد الميساج بوكس كتعطيك هاد لان عطيتها لإكراك ودرتها في الميساج بوكس. وهنا كتعطيني ميساج بوكس كتعطيني نقدر نكتبو لو نومبر. مثلا نكتب لو نومبر de caractères dans le texte et le nombre de caractères dans le texte est خصني ندير مدرتش المصيبة مدرتش دوك ليغومي الحمد لله. اي ندير واحد 2 بوين تاع سميتو وندير
العلامة ديال عندي واحد الانتيغر، عندي واحد الفاريون، العلامة عندي فاريون هي هادي، ونكتب الفاريون اللي عندي هو إكغيك. حقا هنا مسديتش، خصني نسد. صافي غادي نسد، صافي غادي نسد، صافي. دابا عطاه ليا سميتو، نقدر نكتب سميتو، صافي نقدر نكتب لو تيتر، نضيف ان تيتر إلا بغيت. لو تيتر فين جا؟ اوكي، انا خصني ندير في بي اوكي هنا، في بي اوكي اونلي وندير عاوتاني تيتر، ندير اي تيتر سمي مثلا ريزولتا de laine، résultat de laine يعني l'instruction laine. نسدها صافي ونابليكيها. شوفوا دابا بحال درنا جوج دروس، درنا لان ودرنا ميساج بوكس صوبناه. اكزيكسيون هي هنا عطاني ريزولتا دو لان شناهي، ولكن هنا معطانيش سميتو، محوش ليا 33، معطانيش هنا 33، عطاني الكاركتير. كاين شي خطا، مدارش ليسباس اونتر، نسيت مدارش ليسباس اونتر هادي وهادي، ضروري من ليسباس، خصنا نجرها دابا حتى عندي داك المشكل ديال نعاود نكتب هنا. علاش ندير نعاود نكتب هنا؟ بسم الله، هادي صافي يا ربي قبلها. باقي هاد المشكل دابا عندي، هاد نصور خارج ونلصقاتهم، عندي دو سباس واقيلا هنايا، ولا هادي خصني نخرجها، خصني نخرجها خارج هاد لي كيمي خصني نجيبهم هنايا، لي كيمي خصني نسد، عاد ندير خصني نسد علاش ندير علامة الفاريون. صافي ونحيد هادو سوبريم، صافي دابا هنا غتقاد، صافي تقادات. هاهي 33. Le nombre de caractères dans le texte est 33. صافي هذا. نتمنى الدرس يعجبكم، ما تنسوناش من الشير واللايك، وشكرا جزيلا على المتابعة ديالكم وعلى الوقت ديالكم. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في فيديو قادم ان شاء الله.